شو احكي لكم؟ شو إلكم؟ ما أظن في داعي. شوفوا وتفرجوا بصمت. كتف خروف بالفرن. عشان نعمل الكتف بالفرن عندي لحم كتف خروف والضلع تبعه. حاستعمل روزماري، بهارات السبعة، فلفل أسود، فصوص الثوم، ورق الغار والملح. هنحطه بورق سلوفان ونعمل فيه فتحات بهي الشكل من كل مكان ونحط فيه فصوص الثوم. هيك حشينا الثوم كله. هلا حكسر ورق الغار قطع صغيرة، وهيك بفتحات الثوم وين ما صح لكم حطوا هيك شوية ورق غار، ما حنكتر كتير. بهي الطريقة نملحها من الطرفين. هلا خلصنا تمليح، ححط عليها البهارات العربية او البهارات السبعة. هاي الاكلة بتحب البهار، بتحب الملح، بتحب كل شيء. ونعمل لها شوية مساج. هذا المساج الاول، كمان بأخذها من ورا. وفلفل اسود على هواكم كمية. وهلا نحط لها الزيت ونرجع نعمل لها مساج تمام. بعد ما عملنا لها هيك مساج تمام وروقت، هحط عليها الروزماري. حطيت روزماري عليها، وهلا توم، وهي كمان عودين روزماري. قطعة الضلع اللي معها هحطها فوق منها وخليهم هلا يرتاحوا ونسكر. التغليف المحكم جدا أساسي بهي الأكلة. مشان تطلع عندكم لحمة ترف أو رايح نيفة بالمرة لازم تتسكر جدا جدا منيح. أنا سكرتها بثلاث فويلات، وبعدين رجعت سكرت الصينية تبعها داير من دار وسكرتها مثل ما لكم شايفين حواليها. دخلتها على الفرن أول ساعة على 250، وبعدين حطيتها 5 ساعات على درجة حرارة 160. تركتها تطبخ على راحتها. اللحم اللي استعملته هو لحم خروف كتف استرالي وزنه 2 كيلو و200 مشان تعرفوا. بعد 6 ساعات فتحت عليه. بدي قيمه من ورق السلوفان او ورق الالمنيوم وحطه بالصينية، وما بحكي لكم عن الريحة شي لا يوصف. شوفوا كيف العظمة عم تطلع من مكانها بكل سهولة. ضفت عليها الخضرة، وانتو حطوا الخضرة اللي انتو بتحبوها. انا حطيت جزر وكوسة وفطر عليها. حطيت لهم شوية ملح وفلفل اسود ودخلتهم كمان يطبخوا ساعة تانية. هاي الأكلة ممكن تقدموها مع رز خلطة، وكمان بتقدروا تقدموا جنبها بطاطا بوريه. صحتين وتقبل الله.